ايبي جيمنج وفيديو جديد. وازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ وحشني جدا جدا جدا. وقبل ما نبدا فيديو النهارده ما تنسيش تحط لايك للفيديو، وقبل ما نبدا فيديو النهارده مش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ايه ده ده ازاي يا ابطال؟ انا سريع قوي كده ليه؟ طبعا الماب دي يا ابطال انتوا قلتوا لي عليها في الكومنتات بقالكم فتره، انا الصراحه راكنها لان احنا يعني ظهر بقى تحديثات كتيره في كذا ماب. ايه ده ايه ده؟ هو ده اللي احنا نتحول لحيوانات؟ ايه ده الدببه السلاسه فعلا؟ ايه ده يا قطبي؟ هلا والله يا قطبي. بس انا بحب قطبي جدا فهضطر اختاره. ايه ديوم اتحولت في ايه ده؟ يعني دلوقتي الماب دي بنعمل بناخد بيبقى كده شخصيه الحيوانات، يعني حيوان ده في خناقه سنه كده عايز اتخانق مع ده، ينفع اكله؟ ايه ده بياكل يا عيني؟ كل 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 بلال. ايه ده انت عارفني؟ هلا والله حبيبي. ايه ده؟ تعالى ناكل الصغير ده، تعالى. ايه ده ازاي ده؟ ازاي ده راكب على ده ولا ايه ده؟ في خناق، في حد بيضربني ليه؟ ليه يا عم انا عملت لك ايه؟ حرام عليك انا عملت لك ايه؟ تعالوا كده ندخل نقعد جوه هنا يا عم. قطبي غلبان، قطبي لا يحب الضرب. ايه ده انا اتزنقت؟ ما كنت هتشوي. ما ينفعش بقى نعيش في العالم ده يا ابطال، هنضطر ان احنا نمشي بره. طب عايز رن. ايه ده رن؟ ووو يا سلام على السرعه الرهيبه. يلا بقى نعوم، قطبي يحب الماء. ووو ايه ده؟ ايه ده افتكرت ان انا هنزل تحت. ماشي ما عليك، بس اسطوري جدا. واو قطبي انا عايز. فين صحابي؟ فين صحابي؟ فين زوزو؟ ايه ده محمد جيمنج منور؟ ايه ده ينفع اضربهم؟ هو ينفع اصلا اضرب حد؟ ما ينفعش اصلا، ما ينفعش تقريبا. ايه ده انا بنقص ليه؟ الاسد بيضربني. انت فين؟ اه يا نهار ابيض ده انا اتقسمت. ازاي؟ ما انا اتضربت. طب تعالى ابطال نختار شخصيه كده تانيه. ايه ده؟ ده الثعلب. واو ديوم ده اسطوري. تعالى تعالى على ده كده. هو ده بياكل ايه ده؟ نفس كله بياكل نفس الاكل. قاعد تقريبا ندوس كده وبيضرب، بس هو مش عايز يضرب. ايه ده انا كده موتته؟ هو انت فين؟ ايه ده ده هينفع بجد؟ يا نهار ابيض. خلاص يا محمد خلاص. مين ده اسمه ايه ده؟ يا نهار ابيض ياما. ولا ايه؟ خلاص ايوه ده شبهي بالظبط، الواد ده اللي كان عايز يموت. تعالى تعالى تقريبا بنقعد ندوس عليه كتير. خلاص والنبي يا عمو فينك؟ مين؟ هلا والله اقبل زوزو. دين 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 دين. اس اس خلاص. مش عارف ليه المفروض يظهر عندي ابطال اللي انا يعني بضرب حد، لكن هو مش بيظهر لي اللي هو بنقصه. لا المكان ده موت فيه يا شباب المره اللي فاتت. لو في هنا ابطال جامدين، وغالبا هنا احنا هنا بنتدرب، هنا بنتدرب على البتاع دي. اوه بس نقصت نقصته تقريبا، مش عارف هو مش عايز ينقص ليه. يا لهوي القطه دي ابطال. خلاص والنبي يا لهوي. خلاص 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 خلاص. القطه دي الخربشه بتاعتها قويه جدا. ايوه مش عايز تموت ليه القطه دي؟ هاكر دي ولا ايه؟ خلاص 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 يا دب، خلاص يا دب، انا يا دب، انا يا دب. استنى استنى هنختار شويه كده الدب. خلاص يا عم الدب، تعال تعال. خلاص يا جدعان بقى، يلا بقى انا كده فهمتها، انا كده فهمتها. خلاص بقى محدش يضربني بقى، تعالى. ايه لو كلهم عايزين يضربوني اصلا؟ مفيش حد عارف ينقصني يعني. ما معرفش مين نقصت 12 يا ولاد اللذيذه. تعالى ولا حاجه، تعالى. مفيش حد بينقص ليه؟ انا مش فاهم يعني المفروض انا اعمل لك ايه. طب انا باكل اهو، انا باكل اهو تاني. خلاص خلاص انت عايز تضربني ليه؟ خلاص. ايه ده واحد اسمه ايبي جيمنج؟ ايه ده؟ طب ما ايه ده يعني انا ايبي جيمنج ولا انت ايبي جيمنج؟ تعالى ده بقى اللي هكسحه. تعالى ايه عايز انت تكسحني؟ تعالى تعالى. ولا خلاص خلاص مش هضربه خلاص. انا بنقص يا جدعان. خناقه. يا لهوي ايه ده ايه ده؟ ما حاسس ان انا ضربتي مش ما فيش. هو ليه المفروض لما اجي اضرب بيضرب صح يا ابطال؟ بس مش عارف ليه مش بيضرب. يعني دلوقتي عايز اضرب، يعني انا بدوس ومش بيضرب، مش عارف ليه صح. تعالوا معانا ابطال كتير، معانا زوز ومعانا يوسف، معانا محمد جيمنج ومعانا اصاله السلام، وبقى غير ابن مصر، وفي ناس كتير قوي معانا طبعا. ايه عاش قوي، في ناس طبعا متابعين ابطال. تعالى تعالى اقول لك على حاجه، احنا الاثنين نفس الوحش. طيب الوحش ايه؟ نفس الحيوان. مفيش حد عايز يموت ليه؟ على فكره انا بضرب، انا مش بضرب كده، انا حاسس انا مش بضرب. ايوه كده يا نهار ابيض. انا لسه
اوه اخيرا، اوه تعالي اخيرا، وانا كل ده ما كنتش بضرب. يا حول الله يا جدعان، مش بقول لكم انا حاسس ان انا لسه جديد في الماب، كلنا نفس الحيوان. تعال اوه تعال خناقة، اوه بوم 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 بوم، تعال انا عايز اموت ده عشان ده اكبر مني. اوه يلا بقى يلا، اوه ايه ده، ده بيجيلي قوة. اه تعالى تعالى تعالى، ده ايه ده، اوه بيجي في بوينت يا ابطال بقى، يعني ايه تقريبا بتجيلي. تعالى تعالى، يا لهوي هموت انا ولا ايه بقى بجد، دمي فوق اهو، دمي فوق يا ابطال، ده واضح ان الضربة بتاعتي ضايعة خالص، انا مش مؤثر خالص. بصوا احنا بقى بنضرب بعضينا، تعال تعال تعال، ايه ده، ايه لا ده غلبان ده غلبان، اوه ايه ده يا عم، اضرب ايه ده، ايه ده، ده في حركتين اللي ينفع اضرب بكده او كده. اه غني غني خلاص، تعال انت عارف بتعمل ايه، بتعمل ايه، بتعمل ايه، اه خلاص والنبي. ايه انت فين انت، والله ما عارف انت فين، انا بجري اهو، غني اهو اقوى غني في الدنيا. انت ايه مختار ايه، ايه ده، ده الدم بيزيد لوحده، عشان كده ده صعب اوي حد يموت، لازم يكون حد، نختار حيوان يكون قوي ويضرب، يعني الضربة بتاعته تكون قوية. انت ايه ده، انت مع الحيوانات اللي هنا دي، ايه ده، انا بدور عليك اهو في الساحة اللي هي اللي فيها الضرب. استنى انت فين انت، لا لا انا مش شبه جيمنج، انت فين، انا مختار الحيوان اللي هو النار. طب انا بص انا في الساحة اهو، انا مش عارف والله ايه ده. كلهم بيجوا عليا. اهو تعالي انا اهو، اوه غني غني عليا، هي زوزو ايه، زوزو ايه، لا بلا طبعي بقى، تعالي يا زوزو عايز اضربك انت شوية، ايه مش شايف حاجة. يا زوزو في يخرب، غني عليك اجري وانا هجري وراك، يلا واحد اتنين، ايه مش عايز اجري ليه، رن رن، تعالي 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 مش هسيبك، يا ده اجري يلا. مش عايز اجري، لا بقى يا شباب انا عايز اختار شخصية غير، انا ينفع، اه ينفع، يلا بسرعة بسرعة، تعالوا بسرعة يا شباب نختار شخصية غير، عايزين بقى ايه نجرب كده شخصية تانية. لا بصراحة الماب حلوة، ولو عجبتكم يا ابطال الماب انتوا اللي قايلين عليها بقالكم فترة. ايه ده، ده في فوق، في حاجة فوق، تعالوا كده نطلع، اوه حلو قوي، ممكن ينفع نختار ده، لا بروبوكس، ماشي عادي عادي، تعالوا كده نختار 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 نختار، ولا ما اعرف اختار ايه، بس ده شكل اسطورة. يلا بينا نزلنا الساحة، يلا طبعا لو يا ابطال الماب عجبتكم انصرنا 150 لايك عشان ممكن ننزل منها جزء تاني. ايه يا محمد، ازيك يا محمد عامل ايه، ماشي، ايه يا نهار ابيض، ايه ده، تعالوا تعالوا تعالوا، اه ايه النمر موتني في ده، ايه ده، ايه اللي بيحصل ده، ده بسرعة قوي، ما انا مش، طب اهو يلا بقى، ده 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 شكله جامد قوي ده، ايه ده، ايه ده، دي ماتت له، اه دي اللي عملت، اه انا قلت ايه ده، انا ما عملتش حاجة، ده انا قلت انا خارق للدرجة. موت يا، ما انا عايز حد يجرب، نفسي حد يموت، مفيش حد عايز يموت ليه، طب انا هاكل، طب انا هاكل خلاص مش هاكل. ايوه تعالى على ده، ده ده شبهي شويه، تعالى اوه تعالى، ايه ده، تعالى التلج، ايه ده التلج، اوه ديم، شوف التلج، واو حلو قوي. طبعا يا ابطال يعني الماب دي بتفكرني في لعبه، في فيلم تقريبا انا اتفرجت عليه، فيلم ده اوه يا نهار ابيض، نقصنا 64%، 64 ضربه كتير قوي، تعالى اوه اوه يا نهار ابيض، تعالى تعالى، اوه لا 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 يا نهار، كله بيختار عادي اهو من تحت، اوه غني غني غني، يا رب ما اموت، ايوه عاش، تعالى بقى، يا نهار ابيض كل شاب بموت ليه، وفي ابطال. يعني هم دمهم من مليون يعني، وانا من 180، مش فاهم انا. طب يلا بينا نشوف لها شخصيات تانية، مش ينفع بقى، انا معاك اهو، انت يلا اخترته، انت فين، هتنزلي معايا في نفس المكان ولا اكيد لا، انت فين، اه انت شبهي بقى، اكيد هعرفك، اكيد هعرف. بس صراحة يا ابطال الماب اسطورية جدا، فبس كده ايه ده زوز هناك ايه. فبس كده يا ابطال فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده، مش تحطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، اهم حاجة تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديوهات الجيمنج الجديدة. وبس كده، اي بي جيمنج ابطال الجيمنج، وسلام. الفيديو خلص، حط لايك، اعمل اشتراك، ايوه جدع، الفيديو خلص، حط لايك، اعمل اشتراك، ما تنساش بقى تفعل الجرس بقى وانت ماشي، ايوه بقى، اوه اديله،
اوه